وإن مرضت فهو يشفين. يا راجل تقوى الله. فما نسجله قد قيل، ولكن ما سيقال كيفية التعامل من خلال البزنس القائم على 3: علم، وحكم، ورأس مالي. سوف ترى أنه رقم 1 بالأبجدية الملوثة بتاعت الساحة دي كما ذكرت، ولكنه بالقانون العلمي اللي أنزله الله من خلال قانونه اللي من يتدبره يجد به قوانين، أي القوانين. سيعرف أنه مقياس. رقم 1 العلم، لأنهم ورثة الأنبياء، وما قالش ديانته إيه، لا قال ماسوني ولا هنجيخي ولا زرنيخي. يعني إما بينجح عالم من العلماء أتى بعلم، ولذلك يلقب بعالم لأنه أتى من الله بعلم حديث، سأل الله والله وجد له ضالته فأتى بها وأنبأنا بنوع ضالته، وهذه الضالة تشكل قانون ينقي الكرسي بنفسه من ذاته منه إلى الله مباشر. يبقى الحاكم وما يليه من وزراء انهي بساحة القضاء دول من يحكمهم الآن. فهنا نرى العلم رقم 1. 2 من خلال القانون اللي وضعه رب العرش العظيم مقياس، ولا مقياس سواه، ولا يعلوه فخامة إلا الرخامة. في هذه الحالة تشكل فخامة. رقم 1 العلماء، لأن اصطفاهم الله صفوة الأمة الذين يفكرون فيما هو نافع وضار للأمة، كلاهما نافع، ولكن عندما ترى الضار وتحول ضرره إلى نفع حينئذ تكون نصرت أخاك الضال على نفسك، وأخذ أجر ارتداد مثلثة عليه بما أنك ارتددت عليه من خلال علمك، فأخذت أجره وصوابه تجرت به مع الله وفيه. فحينئذ ترى أن العلماء اللي اصطفاهم الله ويشكلهم ورثة الأنبياء، ما قالكش بقى العالم من القرآن أو العالم من الإنجيل أو العالم من الزبور أو العالم من الألواح، لا، من تدبر هنا أخذ بما يسمى السبب المؤدي إلى الأسباب، تدبر في شيء يعي، وبهذه الحالة يشكل طرق باب العلم، لأنه سيسأل. هنا نرى أن هذا نوع السؤال عندما يفكر أي إنسان
في خلوة يعني أن زوجين، رقيب يشكل لنا هما الله، وعتيد اللي مش عاوزه يعدي ويسخره في الدنيا دي، وهو اللي قاعد شايل الأمانة ولا يعي ماذا يفعل إلا بعدما يلقي مثلثة أمام الرقيب والعتيد. العتيد نفسه إله هواه اللي في الدنيا، وهو اللي يشكل حينئذ اللوامة أو الخبيثة، لأن حسب ما هيختار بعدما أن يلقي نوع السؤال ويرى جوابه، أي الفاعل والمفعول ورد الفعل. في هذه الحالة بنرى أنه يسأل الله أو يسأل الشيطان اللي يشكل عتيد، اللي قاعد له هنا بالمرصاد وعايز يفتنه علشان ما يعديش، ويبقى قرناؤه هنا كتير من أطراف. فبناء على هذه الأطراف التي غرتنا وبعناها بثمن بخس أيام قليلة معدودة من العمر، عندما تعي أن 99 من العمر مضى وما باقي إلا واحد، يا هذا المقياس يفتنك يا يهديك بأمر الله، يا يفتنك بأمر شيطانك وتأخذك العنجهية والكبرياء، يا إما يهديك ويريك مقياس الله. في الرقي يكمن التواضع، وفي التواضع يكمن نواة الرقي. حينئذ سنذكر سيدنا لي كان بينام على حصيرة لأنه يعي ما سينام بعد ذلك. فعندما يجلس الإنسان في خلوة ويتدبر شيء بعينه، هنا يسمى سائل، بيسأل كيفية وجود الشيء ده، ومحروم لأنه محروم منه، وكل اللي هيلبيه له ربنا يا إما شيطانه حسب ما هيريد، حسب نوع سؤاله، الخبيث أو الوسطية أو اللي يشكل هداية للجميع. فعندما يجلس هذا الإنسان في هذه الدنيا التي تشكل له قبر بمقدار 60-70 فوق 70 وبعد ذلك يغادره، مقبور بمقياس الساعة، معاييرها مبينة ومعلومة 60-70 وفوق 70 ضيف على الله. عندما يجلس الإنسان في خلوة ويسأل عن شيء يفيد به الأمة، يكون في هذه الحالة عبد رباني، خليفة الله في الأرض، حتى تعي ما يقال من خلال ما يتليه عليك وأنت صاحب اللب اللي به تعقل أو تبتل. مسوني اقفل يا جدع، جشبة في أمك، يا أهبل يا ابن الأهبل، يا أهبل يا ابن الأهبل. طب مسوني اهديه، امال انت تربتوني؟ اثبت بس وروق علشان ما تعبكش اكتر ما انت تعبان، خليك تنام احسن لك، وخلينا اشوف شغل. مش كل اللي يتوب يجي على دماغي انا، يجي لا انا يعني ده كلام، ده كلام. فعندما تسأل تعي أنك سائل ومحروم من خلال حرمانك من ذات تجسيد هذا السؤال من خلال المادة اللي أنت طالبها، يبقى أنت سائل ربك أهو، يا شيطانك يا رقيبك يا عتيدك، ومحروم أهو لأن ما توجدش لسه شيء. فهنا اسأل بقى مثلث المدبرات أمر. ترى 3 مثلث، الله يعلونا سبحانه وتعالى، والإنسان حين يكون في خلوة
ولذلك تذكر الأمة الوسط وحط المتشابهات على الوسطية، تراها وسط الخلق بذات اللا نهاية أسفل وأعلى. قدامك مقياس رحمة بنا. يبقى هما الله الرقيب تحت معالي سعادة الفخامة العلمية اللي بقول له أدا المثلث، يقول لي لا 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 أنا مش ناقص وجع يا ابني، ده مثلث ديمومة فيه آلات، أقل آلة ترتقي نهر الصحراء يا أخي، تلاقي نهر كده شائق الصحراء وبيجري كده في مراكب يا أخي، يا أخي قانون التفجير يا أخي، وفجرنا بينهما نهرا، عندما فجر ما نزلش بذاته، فجر سبحانه وتعالى، وجد لنا أسباب، وذكرت ما يقال الآن قبل ذلك، ولكن ذكر. نذكر في الكتاب سيدنا إسماعيل عليه وعلى أباه وأمه هاجر الصلاة والسلام، غرث إبراهيم، إسماعيل غرث العلم، أن يسمع خير ما يسمع، أسبحه قال نعم، فما بعد أما بعد إسماعيل هاجر، اله باور مكرر، الشمس والقمر بحسبان، وهاجر تعني الهجرة القائمة على أيانا الساعة، الساعة وهي 60 فوق ال70، ولابس الساعة في إيده بعير فيها ومش فاهم وقاعد يدربك واستاذ. اسأل العدين أقول لك 60 فوق ال70 فات قد إيه، أقدر أقول لك بقى قد إيه وحكايتك إيه، أصله مش علم الغيبة يا أخويا، هذا اسمه علم البعد، لأن المثلث به علم القبر وعلم البعد، المتشابهات بالديمومة. ولكن أعي من أنت، فرعون الحكم ولا هامان البطش اللي لا تعي الحكم ولا كيفية البطش ولا الثراء، ولكن القانون ذكرناه، قلنا العلم رقم 1، ورثة الأنبياء رقم 2، الرأسمالية اللي بتاعي تقوى الله، اللي تيجي تقيم مشروع مع الشركة بتاخد 77%، والشركة بتاخد 23% من دخل أول شهر من قرية تسمى ومدينة تسمى. حينئذ ستعي الكيفية القائمة على الذات الديمومة وآلات تعمل بالديمومة، ترى قرية مدينة عزبة شاوة، وترى بعد ذلك الأم الكبرى مدينة الشمس تسبح وتجوب في اللجي. مدينة الشمس، مدينة الشمس تتلألأ بشكل مشكاة تنار وتجوب وتسبح في نهر اللجي. حينئذ سترى آلات الديمومة عين عينك، اطلعها لك في ميدالية اجيبها لك من الصين على الحلاوة، مش على الارض كده. اوريك اياها مدينة الشمس التي لا تغرب ابدا، هذا بامر الله، لان غرثه دائب يعني متجدد ودائم، علشان اللي يجي شباب على طول، شباب في شباب. فهذا المثلث تاي أنك حينئذ تسأل أن يوجد رقيب وعتيد وأنت بينهم. إن كان سؤالك صالح فأنت من خلفاء أي عباد الله الذين يمشون على الأرض هونا، أقل وقت يمشوها على الأرض، ولكن أعظم الأعمال يبقى تقيم فيما يقال قشة قسمت ظهر البعير، افتح يا سمسم
اشمعنى السمسم؟ لأنه مقياس الذرة للبقوليات. فافتح يا مثلث، أصلها الذرة وقفلت على ساعة. افتح يا مثلث، اتذكر لما تدخل واللي افتح يا مثلث تفتح النواة، اقفل يا مثلث تقفل النواة. إنما أنت فقدت المثلث. أقول لك المثلث يشكل مقياس يسمى مثلث نواة الذرة لواقح الرياح. ما هو المثلث اهو، نواة تشكل فجر أنجب ليال عشر وبعد ذلك عشار. وشوف إذا الشمس كورت وميقاتها 9 أهلة، ترى الشمس على راسك والهلال تحت قدميك، لأنه سابق التكوين، سابق حضور ساعتك، لأن سيعد لك 9 أشهر. حمد لله على السلامة يا ابن الشمس، يا ابن الشمس، حمد لله على السلامة يا نبي. انت نازل ولا طالع يا حبيبي؟ اصل اللي نزلوا كتير واللي بينزل اكتر، فانت طريقك البعيد القريب فيه، لانه انه لهين قد ما تسعد ودقت وأي ما تسمع. بسيوني بسيوني يضرب في 3، لابد أن تعي ما تسمع. يا أبي جهل لابد أن تعي ما تسمع. تقوى الله يا أخي، مش أنت مخطئ والله. أنا دايما أقع فيك اللي أنت هتزعلني ليه؟ ده هو اللي قاعد في الآخر ده وقاعد يعمل كده. فعندما ترى الرقيب والعتيد اللي تحتك وأنت في المنتصف، عندما تسأل الله فيما يفيد الأمة تكون عبدا ربانيا، ويكون عملك ظاهر وباطن. الدنيا حسنة والآخرة حسنة، والآخرة حسنة. وعندما يكون طلبك رباني ترى، واعلم أن الناس تراك ولكنك أنت من لا ترى نفسك. أنت المسمى بمصطلح آلة لا ترى نفسها، وإن نظرت في نفسك سترى أنها تكونت من نواة العشار. الفجر أنجب الليالي العاشر، يبقى عشرة بساعتك 9 أهل. فعندما تفعل لابد أن تعي أنك ترى من خلال عباد الله الذين خلقهم حتى يكونوا على سعادتك منظار. وأن غشي عليه فيوجد من يسكن لواقح الرياح مغلفة ب3 داخل 30. فحينئذ سترى، يراك الله بقانون رميت وما رميت ولكن الله رمى، نظرت وما نظرت ولكن الله نظر. ولا بد أن تكون أمين على النظرة، وما تبصش على كعب الدنيا تاني. نستك دينك كله اللي هي من خلقه إلى أن نعي أنه كلمة كن، تكون كون يشكل معارج ومدارك قرآن نقرأه، أي علم نتليه عليكم مما نراه داخل أدراج هذه الرياح العظيمة التي لا نرى بها شيئا، مع أننا نتعامل عبر النيل سات والهوت بورد وهابل البعيد.
ولا نرى هذا العلم التي هو أسفل الأرض من خلال رؤية الهدهد واكتشاف البترول والسماوات العلى. ابدأ ببداية لا نهاية واحدة تكون لك مقياس 10 وفرقع في 11 تعبر 10 أقطار بوابة، وبعد 10 أقطار تعبر، وال10 أقطار يوم 50. اللي من خلاله تعبر إلى المئوي، السماء الأولى 100,000. تلاقي ناس كده مسلسلة مرمية كده، هي خايف من الموت، ما يعرفش إن نواة الموت يكمن في باطنها الإحياء، لأنه عندما كان خلق تحلق استبدله بآدم بعد ذلك من نور. يا أخي تقوى الله في هذا المثلث، التحلق اللي يشكل خلق زواحف داخل صراط مستقيم بمقدار شبر وقطع، وهرمجدون بيجري جواه. هرم جدنا هيفتح اهو المثلث، راح فين بوابه؟ مش جاري بالدنيا، اصله ما استعس ولا قال اللهم جنبنا فعندما يقال لك الميقات سابق التكوين، لابد أن تعي ما يقال، ولا تنتظر أن آتي لك بمثل إن ساعتك قبل ما أن تأتي مادة كمثال مبسط يشكل إنه لهين إلى أن يتكون هذا الدهر، أي هذا الظهر المكور وتكور به أم نواة العشار، الأم اللي تشكل لنا عطفة الحنان الدفء، اللي تشكل لنا الشمس التي تحمل قمر اكتماله 9 أهلة، يبقى أدى نواة العشار 9، بعد كده داخل على 10 اهو باكتمل، وقف اتفرد عمل ايده كده، خد حسنة، الحسنة ب10 وخد 10 في 10 ب100، ولكن اعلم 10 الأول عشان تعمل 100، يبقى هذا 10 نواة التكوين اللي تشكل المادة. وعي أن الميقات سابق هذه المادة كما سبقك في التكوين. الميقات سابق تكوين معاليك اهو بقى، انت زعلان ليه؟ فهنا بنرى نواة العشار 9 اهو دخل على الشهر العاشر بقى اهو، يبقى ده دخل بال10، عرف انه في 10 حسنات، يبقى ده الخلق الأول. رقم 1 ال10، رقم 2 كده ما بيبلغ الحلم وفي أنفسكم آيات، ما نوريك أنت آلة لا ترى نفسها إزاي من خلال المقاييس. ال10 حسنات اللي منها أنت اتخلقت ورأيت الميقات سابق تكوين معالي سعادتك كمادة، مستخلصات مواد تشكل ده نواة المادة يتسبقه التكوين بشكل كروي أي بيضاوي الشكل. فحينئذ تعي أنك أقبلت من العشار التي عشرها التاريخ وأنجبت ابن 9 حتى يسعى على رقم 10، ولكنك تعي هذا الرقم التي أنجبه ميقات الصفر سابق التكوين لذات مادة التوقيت أي الزمن ذاتها
قبل ما أن توجد فيه ميقات سابق ذات المادة، لأن عندما توجد المادة يتسبقها ميقات فكر المادة ونوع المادة، أي الميقات سابق التكوين. وذكرت لك مقياس ومثال مبسط على تشريف سعادتك حتى تعي أن أنجبك هذا الفجر، هذا الشخماط، وأنت ابن التسع. يبقى وهذا الشخماط شكل لك الحسنة الوحيدة في حياتك لأنه سمى، فيبقى ده 10، والأم يبقى ده 11. وما تتذكر 3 نذكرها، ده إيه؟ الابن 9، الأب 10، يبقى ده نواته اكتملت، الأم 3 يبقى ده 13. مثلث نواة العشاء 13. حينئذ سنعي سيدنا محمد أخذ بأسباب الرسالة 13 عام فتوحات، وبعد ذلك آمن من بالأرض جميعا وصلوا صلاة الحج، وأتاه الوسيلة البراق والفضيلة ارتقى الوسيلة البراق والفضيلة عندما أمهم وعرج الإسراء والمعراج والنعيم كما ذكرناه من قبل، ولكنها ملخصات وجزات تذكير وتذكير مما قيل. فبنرى أن الدهر يشكل لنا المادة التي يتسبقها الميقات، وعندما نعي الميقات نرى الداخلي اللي يشكل لنا الهلال مقياس لما هو خارج، ولكن تدبرت ما هو هنا حتى ترى بقانون المتشابهات القائمة على أرقام ومعادلات نسبية وكونية الدالة بأرقام ومسميات. حينئذ ستعي أنك ابن 9 أصفار، تحمل 9 أصفار. وعندما تعي أنك بلغت الحلم ترى أنك في 16، يبقى هنا 10 أنجبت ابن 6. ابن 6 أول الأزواج، وكنتم أزواجا 3. أنت هتبدأ هنا اهو، هتعمل إيه يا ابن هذه الأزواج ال3؟ نواة العشار 10 سنوات، وال6 اللي هم البلوغ، يبقى 10 النواة اللي هي ال9 أهلة بتوعك، ونواة الأصفار يبقى ده 10 أصفار، 10 حسنات اللي تشكل لك مقياس. أنجبت ال6 الحلم وكنتم أزواجا 3، ولذلك يأتيك الحلم بعد 16. يبقى دي مقاييس يشهد عليها وتشهد عليها أجسادنا وأنفسنا وجلودنا وعلمنا من خلال آية تسمى وفي أنفسكم آيات.